سيداتي وسادتي، أنا طفل الزوالي لا أرضى الاستعمار لبلادي. الأم تبكي وأليض في ساحة القتال يصرخ وينادي أريد الاستقلال لبلادي. أيها القادة السياسية، خنتم وبعتم القضية وفصلتم بين القبائل الترقية بتعدد الأحزاب السياسية. يا أهل واتساب كيف حالكم؟ لقد دمرتم الأرض بكلامكم وقتلتم الأبرياء بلسانكم أكثر مما يقتل سلاح أعدائكم. أنا منكم وإليكم. ما لكم يا شعب ما لكم لا تفقهون؟ دم البريء سال لماذا تندمون؟ ما لكم يا شعب ما لكم لا تفقهون؟ دم البريء سال لماذا تندمون؟ قلوبكم قصد تصلبت على الحديد، شعوبنا تفرقت كأوراق الرحيق. أم تبكي أين ابني أين ابنتي؟ والابن يبكي عند قبر أمه أبي. عقولكم خاوية لا بلا أخلاق، تقتلون بعضكم لأتفه الأسباب. كيف تقتلون بعضكم بلا إحساس؟ هل قلوبكم مصنوعة من الزجاج؟ أقسم أقسم برب العباد أني أزوالي ما هي وذات. حقا من قيل وقال من القلب للوريد أزوال بكل تأكيد. هويت باسم في مان دوم استبطالاتي وتيان، وأنا هقار كده لهمبولان. هويت باسم في مان هواي جنبه سنفمان ثم استبطالاتي وتيان، وانا هكر كده لهمبولان. هواي جنبه سنفمان. ما لكم يا شعب ما لكم لا تفقهون؟ لموا البريء سال لما لا تندمون؟ ثم استنترهين ابهسي سفران اكل هنو سيغ هي الناكسيهن سفران انتو مستين وروانا تلان تقدالم تنتفارم تور السين ومفل. نفهم الجرم النون نفهم الترتيام نفهم الزغم تقدم هارتيان. دها نوضة تسمى وانتي دغن ها ها دها نوضة كنا سوي دغن جادة. هاواي جنبه سين فيمان توما استبطالاتي وثيان، وانا هقار كده لهم بولاد. هاواي جنبه سين فيمان اني غشجة نحن قلنا لا أكل ودنا رهي نحن قلنا لا. ما لكم يا شعب ما لكم لا تفقهون؟ دم البريء سال لما لا تندمون؟ ما لكم يا شعب ما لكم لا تفقهون؟ دم البريء سال لما لا تندمون؟ ما لكم يا شعب ما لكم لا تفقهون؟ دم البريء سال لما لا تندمون؟